رفيع الذكر مطاع الأمر جليل البرهان فقير العلم وسير الحلم كثير الغفران جميل الثناء شديد الإكرام عليم الإحسان ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى قال النبي صلى الله عليه وسلم من أحب سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة قال النبي صلى الله عليه وسلم مفتاح الجنة الصلاة قال النبي صلى الله عليه وسلم أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة قال النبي صلى الله عليه وسلم أخلص دينك يكفيك العمل القليل. الحمد لله أستعين وأستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يديه الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله فإنه لا يضر الله نفسه ولا يضر الله شيئا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات وبارك على محمد وأزواجه وذريته قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشد في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وقضاهم علي والفاطمة السيدة نساء أهل الجنة والحسن والحسين سيد شباب أهل الجنة وحمزة الله أسد رسوله اللهم اغفر للعباس وولد به مغفرة وطاهرة وبادل لا تغادرهم ذنبا اللهم في أصحابي لا تتخذ غرضا من بعدي فمن أحبهم فالبغض أحبهم ومن أبغضهم فالبغض أبغضهم وخير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم والسلطان ذل الله في الأرض من أهان سلطان الله في الأرض من أهانه الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا